والسلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا صديقي؟ بالخير والحمد لله، وأنت يا صديقي؟ أنا أيضا بالخير والحمد لله. ما اسم مدرستك يا صديقي؟ اسم مدرسة چشمة فيض. أين تقع هذه المدرسة؟ تقع في منطقة ململ، كان بولاية بيهار. من أسس هذه المدرسة؟ أسسها الشيخ عبد الباري السلفي الجانفوري رحمة الله عليه في شكل مكتب وفي صورة مدرسة الناشئين. من طور هذه المدرسة؟ واعلم هيا بنا نبين لك عن هذه المدرسة قليلا. إنما هذه المدرسة التي أسسها الشيخ العلامة عبد الباري السلفي رحمة الله عليه قبل 170 سنة، وقد مرت عليها عصور وأزمنة وحوادث، فأنشأها ثانية من بعده العلامة المجاهد وصي أحمد صديقي القاسمي رحمة الله عليه، وألحقها بدار العلوم ندوة العلماء بلكنو في 92 و900 وألف سنة. طيب يا صديقي، إن مدرستك من المدارس الملحقة بدار العلوم ندوة العلماء، ما شاء الله تبارك الله. نعم. من هو عميد هذه المدرسة حاليا؟ عميد هذه المدرسة فضيلة الشيخ فاتح إقبال الندبي، هو بين أظهرنا، وهو عالم بارع، وتحت رئاسته هذه المدرسة وهي تتطور يوما فيوما. كم تلميذا يدرس في هذه المدرسة يا صديقي؟ يدرس فيها 50 و300 من التلاميذ. وكم تلميذا يقيم في دار الإقامة؟ يقيم 200 تلميذ في أربقة المدرسة. بأي صف تدرس يا صديقي؟ أدرس في السنة الإعدادية. شكرا جزيلا، إلى اللقاء. شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.